انا والله حليت حانوت، كان ناس صحابي بلوكاوني، كان اللي ما يهضرش معايا، كان اللي عاداني، ماشي même pas يخسر عليك message يقول لك نعاونك. تحية، كاين ناس عاونتنا، ما نقولوش الخير، ربي شي يقول لك لا ينقطع خير في امتي الى يوم الدين. احكي لنا قصة تاع 100,000. دروك انا دجلالي ب 100,000 تاع دروك، حنا السيمانة التالية تاع رمضان، الناس بزاف كان اللي تقف في السومه، كان اللي يزيد يغلي في السومه. انا والله لا كان اللي خالصة 140، كان اللي خالصة 160، درتها لهم ب 100,000. l'objectif تاع القليل يلبس. حنا الحمد لله استرزقنا، بقات لنا quantité تلقناها فايده الحمد لله، حاجة قليله وربي رزقنا. جات عندي cliente عزك الله، درت لي كيما قلت لي هذه 100,000 درك قدام les clients، ربي يقول لك قطع العلاقة ولا قطع الرزاقه ودعم قدام les clients. كاين جلابه من الناس ما سواتهاش 100,000، كاين جاو عندي والله ما عندهم عطيتها لهم باطل، الحمد لله هذا في الخير ما نهضروش، ما عليناش. ايش قاعد تشوف الشيره اللي ماشي حرشين حاشاك تفرها كاع مسخين قدمها حاشاك كحلين. هيا طلعت في الكرسي بديت قلت لها ما تعرفي تلبسي، ما تعرفي تمشي، ما تعرفي تقاشحي، ما تعرفي ديري les ongles، ما تعرفي ديري شفار، ما تعرفي ديري والو، جابيه فوق الارض 100,000. مرحبا بكم، merci beaucoup، الله يحفظك، السلام عليكم.